عندنا كان قصص نحكيوها للصغيرات والكبار اللي قاعدين يتفرجوا فينا. donc واحد منكم يبدا القصه، باش نبداوها مع شمس، وكل واحد يزيد كلمة لنشوفوا القصة العجيبة اللي باش تخرج لنا في l'émission extra شنية تنجم تكون. donc قدامكم اوراق وستيلوات، donc حاولوا انه اللي ما خلطش يسمع بالكدا يكتب على الاقل شنو اللي قال قبله باش يمشي السيناريو نتاعنا مريقل. donc سيناريو l'émission extra الجمعة ذيا باش نبداو يا شمس. كان يا مكان دب في الغابه. دب في الغابه؟ بلا لحظة بعلوش، علاش اخترت لنا دب في الغابة؟ على خاطر نحب الدب، انا نحب خاطر الدب قوي وهكا يفرد على قلبي معاك انت هكا. donc بدينا بدب في الغابه. كان يا مكان دب في الغابه. كان يا مكان دب في الغابة مروح من السهريه امريقل. donc كان يا مكان دب في الغابة مروح من السهريه مريقل يا بعلوش. تو فما دب مروح من السهريه مريقل؟ الدبوبه كلها كيك انا نعرف. الدبوبه كل روحوا من السهريه مريقل. كان يا مكان دب في الغابة مروح من السهرية مريقل يغني في عيروني بيك يا حما. غني انا بالله يا عزيز، تراك كيفاش غناها الدب؟ عيروني دب يغني هاي الدب. عيروني بيك يا حما، عيروني بيك يا حما، عيروني بيك قلت لهم سلم فيك يا حما. كتبنا اشتر السيناريو حتى لتوا، معناتها بديت فما دب في الغابة ما في الغابة على روحه. هزوا بعلوش بلبز له افكاره. bien sûr لازم. ده مروح مريقل ولا؟ يا اخي عزيزه مروح مريقل وعزيزه ردته كامل يغني في عيروني بيك يا حما ضربه واحدة. donc كل واحد حط ال touche نتاعو حتى لتوا السيناريو ماشي منظم. يا قيس. كان مكان دب في الغابة مروح مريقل من سهرية يغني عايروني بيك يا حما، عايروني بيك يا حما، عايروني بيك عرضه حما مروح بسهرية أخرى. هي جايس معناتها زوز حمات ولاو مريقلين. حما والدب. حما والدب توا. حما والدب مع بعضهم. حما والدب مريقلين. يا مريم وين باش تهزهم انت؟ قالوا تطلع معايا في البنتلي نكملوا ال after هكا ولا تاع مهبله توا الحكاية. سيناريو مهبله. كان يا مكان دب مروح في الغابة بسهريه مريقل يغني في عينه بيك يا حما، عرضه حما مروح بسهريه اخرى قالوا تطلع معايا في البنتلي نكملوا ال after. في البنتلي حط له السي دي. ايوه وسمعوا سحرت عيني صح عليك وعيني ما تشوف الا بيك، خطفت قلبي صح عليك والقلب مش صابر عليك. السيناريو هذا باش تراه ان شاء الله قريبا، مش تعدى مسلسل يظل في القنوات نتاعنا يحكي على دب في الغابة مروح من السهريه مريقل على الاخر يغني في عيروني بيك يا حما. يا اخي عرضه حما مروح من سهريه اخرى مريقل. قالوا تطلع في البنت اللي نمشيو نعملوا after. حطوا سي دي خويا في الكرهبه فيه سحرت عيني صح عليك. حتى تو مازالت ناقصه حاجة بركة من عند ليتيسيا. انا مشيو في ال tapis rouge يا اخي طاحوا في JCC. حما ودب. حما ودب طاحوا في JCC. هكا مش فما قصة ليلى وذئب هكا يصير في الدب نتاعي، هكا الدب نتاعي دهنتلوه راهو دب راهو. خويا بدات معك انت تبيب في الغابة بعلوش هزوا فرح بيه، امي عزيزه غنيت له وكمل جايس جاب له حما بيده كله. بنتي توا بنتي الدب كيفاش يطلع في بنتلي؟ لقينا له حل. ها؟ لقينا له حل. هذه هو كيفاش؟ ركب ليه من فوق. ركب من فوق، فوق البنتلي. ما طلعش البنتلي فوق الدب. طلع وانت علاش يغني سامحني في يا خويا انا نقول اللي نحب، انا حر يا خويا. حر خويا. هذاك الشهوة نتاعي. الدب هذا تقول من The Voice يغني فيها حما. لا انا اللي متاكد منه يا بعلوش هو حاجة اخرى جملة. متاكد منكم اللي ما كنتش مؤهلين انكم تكتبوا قصص اطفال déjà. انا حبيت قصص ريت انت من الاول شمس. à côté de la plaque معناها هزوها الحكاية اخرى جملة. par contre انتم مؤهلين انكم تلعبوا l'interview هاش في l'émission. L'interview. توا spécial حيوانات، بما انه بدينا قبيلة مع الدب ال partie الثالثة في l'émission extra، donc باش نكملوا معاك انت يا شمس. كل واحد عنده حيوان يلزموا يحاول يطلع، انتم تطلعوا الحيوان اللي باش يقولوا شمس بالليل اليوم. ايه الله يبارك. احنا بي. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش بد؟ لا يزيد كلهم. كمل كمل كملها كملها. بدينا طلعت بدينا. جيب شوية شارك. شنو الحيوان هذا؟ دب. دب. إجابة صحيحة قياس. والله دب إجابة صحيحة قياس. هاي برا أنا توا. بابا شكوى يا خويا. فيل فيل فيل. لا. ambulance ambulance ambulance. حمار. حمار إجابة صحيحة. صحيح صاحبي يعطيك الصحة، ولا طلع لي هو حمار، اقسم بالله طلع لي هو حمار. صحيح. اي عزوز احسن صوت بلا سيسون على عزوز، شو باش كل عزوز كاو يز يز يز. يمشي معاه كان سردوك. مرة أخرى سردوك. مرة أخرى سردوك. عملنا دجاجة. سردوك سردوك سردوك. هاي جايز هاي جايز. دوخي في عقلك أنا. هاي جايز. هاي يلا يا جوجو. هلا يا جوجو. يلا يا جوجو. والله باش يحضر بس هيك ظهر لي. جرمينا. بطة إجابة صح. بطة إجابة صح. خير. هذا نتاعك من بعد. نسيتها. كلبتي ولا كلوش. صباح الزوز. أخ واحدة الصندوق بتاعك. هاي ماري ماي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرد إجابة صحيحة. قرد. هاي يا رامي. قردة مزيانة هي. توكل على ربي يا رامي. باش ندوخ يا ولد. برا يدوخ، تداخ مع ربي. انت جيت دايخ من الأول. ليه بخاف خلي واحد يدخل وحده. لا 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 امشي امشي امشي. سيبي مول سيبي مول، اعطيني علاء علاء علاء. هاي طبعا. عصفور. عصفور إجابة صحيحة. عصفور. هاي الابتسام. ça va؟ دقيقة دقيقة. أنا رامي رامي رامي. ça va احنا شوفينا ça va؟ J'ai la tête qui tourne. La tête qui tourne. صار شرب الفنية صحيح. جرانة. لا. ام قرقرش. كونغورو كونغورو. لا. فيلة. لا. فيلة. فيل. على يدها. أنا هو الفيل يعمل. فيل يعمل. rubrique جديدة باش تتعداو لها توا اسمها l'interview. اصلا تو فهمت معناتها عزوز تعمل جو على اليوم، خاطر déjà انا اللي عملت ضربه اليوم ال rubrique اللي بعدها قلتها غلطه، قلت اسمها l'interview وهي اسمها l'entretien. L'entretien نتاعنا باش نعطيكم جمل لازم تقولوهم هما بيدهم وتحاولوا تطلعوا الحرف الاولاني، plutôt كلمة من الحرف الاولاني باش نقترحوا عليكم. مثلا باش نبداو نجربوا مع شمس الاولاني، donc نشوفوا في déjà تشوف اسمي، نسكن فيه، انا نخدم، نحب، نكره، واختصاصي. نص ورقة لازمك تستعمل نص ورقة، عبارة عن نص ورقة معناتها تستعملها. باهي باش نقترحوا عليك حرف الزاء. حرف الزاء. اسمي زي زو زي زن زن زن. اسمي زبير. اسمه زبير. نسكن في الزهرة، في زريبة، في أي حاجة، حمام زريبة، في الزهرة. في الزهرة. أي. نخدم زكار. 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 زكار، نخدم زكار. نحب الزرير. نحب الزرير. J'adore le زرير moi. J'adore. احفظيها هذه، احفظيها. Le زرير، c'est très bon le زرير. ايوه تكره شنو؟ كله زي. اي. نكره الزبيب. زرزوميه. نحب العنب. زرزوميه. واختصاصك؟ زرزوميه. واختصاصك شنو؟ اختصاصي نحب القهوة ززوه. تحب الززوه؟ نحب الززوه. الززوه. مغروم بالززوه. عاود كيفاه؟ اقعد ززوه انا جايينك. رامي، هاي سي رامي. ايوه هنشوفوا رامي شنو باش يطلع له. حرف الثاء. حرف الثاء. حاجة بالثاء. بالثاء، كلهم بالثاء. اسمك ثاء، تسكن في ثاء. اسمي ثامي. ثامي. ثامر، باهي ثامر. هاي؟ نسكن في ثوثة. هو مطيح سنة يظهر لي déjà. مطيح سنة déjà، كلهم بالثاء. نخدم في 301. 300. نخدم هذيك؟ انا نخدم في ثرثونة. ثرثونة. هاي. بنزرت. بنزرت، زرزونة. نحب ثاء. سلالة. نحب سلالة. تحب شكون؟ نحب ثندث. ثندث. شنو هي هذا بالحق الحكاية؟ وتكره شكون؟ بالثاء عاد. نكره ثمية. تكره ثمية، حب ثندث ويكره ثمية. واختصاصك شنو؟ زعديك صحيح. اختصاصي سائق سيارة إسعاف. سائق سيارة إسعاف. voilà كمل. اللي بعده بعلوش، بعلوش بحرف القاء. بالقاء. بالقاء. عليك ايه تو بالله. اسمي قيرسان. قيرسان. نسكن في قرية. هاي. يا قرية. هاي يا قرية. يا قرية. جد أنا نخدم قديمة. قرية. نخدم قديمة. قرية قديمة يا قرية. نحب. تحب اي. القيلولة. نكره يا قرية. ربي يقدر غير الشكرة. نكره قليم الشمعية ولا بديع. اختصاصي غطيه وغطيه، استغفر الله العظيم. القصبة. ملا قرية بحكي يا خويا، قرية كبيرة. عبد الحميد قياس. شمس ديخ صحيح. يا شمس انا هي احسن واحدة عجبتك في القاعة. القرية اللي بحكي. اخر مرة قعدوا بعضيا راهو. رجع لي ذيك المسبوعة. قياس. قياس حرف العاء. افراج. اعتج علي. اعتج. اسمي عبد الحميد. اي بعد هذايا جاتك مريقله. نسكن في المانيا. المانيا. المانيا بالعاء. اي نخدم عجال. نحب عصافر. نكره عين الصبنيوره. واختصاصي عندك شي عندي. عندك شي عندي. برافو. سلكتوها donc اليوم سلكتوها خويا في l'entretien اللي عملتوه، donc مقبولين الكل. قبلناهم خويا اخر émission قريب نوصلوا oui، اما خويا قبلناهم من عند تحية من عند ال public اللي حاضر معنا اللي لعبوا معنا ال jeu هذايا. يا سيدي باش نكتشفوا اصواتكم الفذه، بما انه قريب نوصلوا لاخر émission لازم تغنيوا لنا tout de suite karaoké في l'émission. كاراوكي ابطال العالم في الموسيقى حاضرين معنا، نقدموا لكم من نجمه السهرة بامتياز، مازال كي خرج من الحبس الشاب للاسف، الشاب الطموح، النجم الاول والاخير سعد المجرد بعلوش. بسم الله. معلم وين التصيق عاد؟ هاي هاي عاد نظر الإشارة تعرف نبذ حرارة، نظر الإشارة تعرف نبذ حرارة، انت في الحب عبارة خلي العقول حيارة، انت عبارة خلي العقول حيارة، واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم، واللي خلك ما يفهم، يجيله يوم ويندم، ما تسمع اللي يخدعك انا معلم. voilà يا سيدي تعطيو نوتات انتوما زوز. donc شمس ورامي يعطيه 8 على 10. انا نعطيه يا خويا هكا توا 10 على 10. يا خويا ما صعبوا ال prof. 10 على 10. باهي تشوفوا من بعد شكون ربح. اللي باش يغني الثاني هو مدام عزيزه. مدام عزيزه تفضل. عبد الحليم. وحشان عيون السودا يا بوي، ومدوبني الحنين يا عين. وحشان عيونه سودا يا بوي، ومدوبني الحنين. برافو يا بويا ترميني المجادير يا عين، ترميني المجادير يا عين. وحشان عيون السودا يا بويا، ومدوبني الحنين يا عين، ومدوبني الحنين يا عين. هكا هكا انا غادي عبد الحليم هكا هكا. شبيه عطاه اثنين هذا؟ ما شارب حاجة غلط. لا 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 هو عطاها اثنين. هو عطاها اثنين مش مدام عزيز. باهي نشوف donc شمس 1000 مليار على 10. برافو عزوز، نجحت يا عزوز. الصوت الشجي متحصل على Grammy Awards. يحضر معنا اليوم جانا خصيصا من انجلترا الشاب إد شيران. Yeah, كعبة. Yeah. ايه ما هو كنا وقتي نبدا. وقتي نبدا. قولي قولي. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. That's how we sleep. ما عرفتش نجم. بعد المهزلة اللي كنتوا تسمعوا فيها قداش تعطيو نوتات؟ بعد المهزلة هذه صحيحه صحيحه. ارفعوا الالواح اثنين. هي بينا ما زلت عطيها اثنين مرة اخرى. c'est bien. طماطم خارصه على راسها. الله الله. اللي بعده خير خير. اللي بعده عبد الحميد جياس. عبد الحميد جياس en mode زمني. en mode زمني خويا. تراه اسمعوا عبد الحميد باش يغني لكم. هاي تراه. هاي سهل عاد هذه سهل عاد. قالوا لي اش عجبك فيا، جابوا لي غاروا مني، قالوا لي اش عجبك فيا، جاوبت اللي جالوا فني، خذوا عيني شوفوا بيها. لا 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 لا، في عينك تذويك القمرة، أنا جيها بحبي شنوها وهما يقولوا لي الصبرة، اش فيها حتى تهواها، صافي بخيري الله تاري بيني فيني بو شريكي بيجي بيجي بو يا بيجا بو رقا بقا شقا بو يا رقا بو. شنو حمدتو؟ أنا في بالي باش تعاونوني من الأول كي نبداو نغنيو وبعد نزرف واحد. بعد أربعة. ما عاودتونيش. تاعنا جايز. تاعنا جايز. ليه عاد حيلة؟ لا الحيلة لا. donc قديه؟ 10000 على 10. والفائز معنا اليوم في هذه المسابقة بعد إذنكم هي عزيزة بولابيار. خويا حيين حيين. المفروض لا المفروض oui تقعدوا معنا سهرين مازال نحكيو معاكم tout de suite. نتعداو الفيديو قلق بعد شوية نرجعوا للجو والشيخات. سهرية السبت اسمها l'émission. سنين فماش ولاد مفيدة؟ ما فماش امي، كلمت سامي قال لي ما عندوش، باش يعمل مسلسل اخر باش نقعدوا بطال السنة. كيفاش باش نخلصوا الكرا؟ زيد ما هوش باش يعاود مكتوب. نمشي ونخدموا في قشور الرمان. كان حلو ال casting، هزني معاك. سي علاء السلام، لا انا عزوز ونحب نسالك انت وسرك في بير مثال سي علاء. يا اخي عبد الرزاق خوك بالحق واخو نجله نتاع الحصان. عزوز بربي سامحني خلاص. اي normal، هذا برنامج اسمه سرك انت في بير. بربي سامحني خويا، ما تقصش عليا. اسمعني، هذه مسائل شخصية. عبد الرزاق خويا الكبير ويعمل اللي يحب، يا خو نجله متاع الحصان ولا متاع البهيم اموره، يا خو حتى بالفيدار ايش مدخلني. سلام، هاي ça va البنات مغرومين بسناب؟ نعطيكم فازة كيف تركبوا مع taxiste beau gosse. اركبوا من القدام وهبط سناب مع خاتشيبي. بقديه قلت لي الزقوقو؟ 30 دينار. قديه البوفريوه؟ 30 دينار. والبندق بقديه؟ 80 دينار. هاو المولد، هاو البندق، هاو البوفريوه، هاو الفستق. اختي ما يسالش نزك الرادس لابسك خاتم في ال virage. بلبولي بن شريفيه ماشيين ال coupe du monde. بوفون العريق، بوفون القدير ماهوش ماشي تشوفها normal؟ لا مش normal، هكا هو الكورة فازدت. انا بدي ماش مصدق، هاك تشوف كل شيء تقلب. انتم normal عندكم في ال JCC امينه فهم انت خبري ومنى نور الدين تتفرج وتصفق لها. ما عادش فيها، ما عادش فيها، سامحني ما عادش نجم انا بقى finito. يلا عادي، يلا عادي، خلينا نمول، خلينا نعمل موال وزينك. ذكرني في صغري الموال هذا. الله الله الله. يقولون ليلى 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 ليلى، يا ليلى يا ليلى ليلى يا ليلى، قطعت يا ليلى يا ليلى يا ليلى. الله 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 الله. يقولون ليلى نمان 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 أمان نمان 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 نمان. يقولون ليلى في العراق مريضة، أيا ليتني كنت الطبيب المداوية. وقالوا عنك سوداء حبشية. ولولا سواد المسك منبع غالية. لا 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 يا غالية. آمين ربي يهديك يا أمين. يا بعلوش يا حبيبي يا عزيزة يا غالية جياس يا عيني. مريومة ليتيسيا. يا قلب جنب دروب المعصية وشراك. الله الله الله. واحمي التماثيل، احمي التماثيل حبيبي. الله الله. وقت اللاني وقت اللاني واش يقولوا فينا، وقت اللاني وقت اللاني واش يقولوا فينا، واش يقولوا فينا، وقت اللاني صلوا على نبينا، وقت اللاني صلي صلي صلي. وقت اللاني واش يقولوا فينا، واش يقولوا فينا، وقت اللاني واش يقولوا فينا، واش يقولوا فينا، وقت اللاني صلوا على نبينا، وقت اللاني على رامي. يلا يا عيني على l'émission extra، يا عيني واحلى troupe العيني حبيب قلبي. الله امين جانا. الله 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 الله. بابا بابا هيا سمعوني سمعوني يلا. يا قتلالي يا قتلالي جاب الشتاء وحياته، جاب الشتاء وحياته، وقت الليلي وقت الليلي جاب الشتاء وحياته، وقت الليلي مريومة مناته، وقت الليلي مريومة مناته، وقت الليلي واش يقولوا فينا. أحلى رامي خليل. هلا هلا يقولوا فينا، وقت الليلي وقت الليلي صلوا على نبينا، وقت اللاني وقت اللاني غايب وانا ادري وينه، انا ادري وينه، وقت اللاني وقت اللاني غايب وانا ادري وينه. رامي جسمي حبيبي. وقت اللاني غدوة عساه يجي، وقت اللاني غدوة عساه يجينا، واش ما يقولوا فينا. ما شاء الله ما شاء الله. وقت اللاني غدوة عساه يجينا. أمان أمان يا تحية لقرقنا وأحلى قرقنا. يا شبابة ويا بنت الغابة يا راكبة العزيز، سرحة فوق قلب الحطابة وتغني يا ليل. يا شبابة ويا بنت الغابة يا راكبة العزيز، سرحة فوق قلب الحطابة وتغني يا ليل. أحلى رامي منور. زين مراتي يا عجبني وخلاني مهابي، الله وخلاني مهابي، وخلاني مهبول ملوح، خلاني مهبول ملوح، نمشي بالأتراك نجوح، وخلاني مهبول ملوح، وانا بالاتراك نجوح، نبدا بالكياس ملوح نكفر زي الخيل، ساعة نبات وساعة نروح الوقت الثقيل. سرحة فوق قلب الحطابة. الله الله الله. وجاك الله يا حب اسمعني، يا حب وانت ديما بتتبعني، انت ديما وبجاك الله يا حب اسمعني. نرجع فيك ومرسولك ما جاش، نبدا نرجع فيك ومرسولك ما جاش. بالله هي العازمة قول لي وقتاش، وبالله هي العازمة قول لي وقتاش. نبدا نرجع فيك ومرسولك ما جاش. نبدا نرجع فيك ومرسولك ما جاش، بالله هي العازمة قول لي وقتاش. يلا يلا هيجو هيجو على بنجر يلا. الله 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 هي. الله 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 استنى. ايوه اللومو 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 واللومو اللومو اللومو واللومو اللومو اللومو ونحبه ونحب امه. هلا هلا زغرتوا زغرتوا زغرتوا. ودخلته من الكوجينة، خرجته من الكوجينة، ودخلته لا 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 قصت على دخلته للكوجينة، خرجته من الكوجينة، وعطيته بوسة بنينة.